السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله ونشكره ونصلي ونسلم على أحب الأحباب إلى ربنا سبحانه وعلى سائر النبيين والآل والأصحاب والتابعين. أيها الكرام، بر الوالدين أجره عظيم وثوابه كريم، وقد أمر الله بالإحسان إلى الوالدين في 5 آيات من الذكر الحكيم. ولكن بر الوالدين نصفان: النصف الأول أن تحسن إليهم وتبذل لهم المعروف وتبذل لهم المال والمعاونة والكلام الطيب، وتقدم لهم ما يحتاجون، بذل وعطاء وفضل. لكن ما هو النصف الثاني من بر الوالدين؟ أن تتحمل أذاهم وأن تصبر على متاعبهم. إما يبلغن عندك الكبر، وهو مظنة الضعف والضجر، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. الله، متى الإنسان يقول أف؟ إذا تضجر، إذا لقي شيئا من الأذى والتعب قال أف. إذن ماذا عليك أيها المؤمن؟ أن تصبر إذا آذاك والداك بأي شيء، بكلام، بتصرف، بإساءة، اصبر، فإن هذا الشرط الثاني من البر. ورضا الله في رضا الوالدين، وسخط الله في سخط الوالدين. الله أكبر. إن من الأعمال العظيمة التي جعلها الله بعد عبادته طاعة الوالدين وبرهما، ومن الأعمال المشينة الخطيرة بعد الشرك بالله عقوق الوالدين. وتأملوا الآيات التي أمرت بذلك، تجدون العجب العجاب. فهل نحن بارين بوالدينا على النصفين: الإحسان وبذل الندى والصبر وتحمل الأذى؟ اللهم اجعلنا من البارين بوالدينا حتى ترضى عنا يا رب، وأعنا على بر الوالدين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وفق الله الجميع للتسابق في بر الوالدين. والسلام عليكم ورحمة الله.